السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد، إن شاء الله يلقاكم الفيديو بتمام الصحة والعافية يا رب. اليوم إن شاء الله غنشارك معكم حلوى ريش بوند بالشكلاط بدون الزبدة، كتذوب ذوبان في اليد قبل الفم، كتجي لذيذة لذيذة لذيذة. الحلوى المفضلة عند الصغير والكبير، شكون اللي ما كيبغيش ريش بوند يا سلام. وشكون اللي بحالي كيبغي بحال هاد الحلويات البلديين اللي كيجيو لذاذ، يعني كنفضلهم على الصابلي صراحة. اللي بحالي يخلي لي تعليق. إذا فعلى بركة الله نبداو بالمكونات وكذلك طريقة التحضير. عندي في القصرية 4 ديال البيضات، 2 كيسان ديال السنيدة. إلا نتوما ما كتفضلوش يعني الحلاوة بزاف، ديروا غير كاس ديال السنيدة أولا كاس ونص. درت واحد الساشي ديال الفاني. الحلوى كتجي شوية حلوة. إلا بغيتو نقصوا من الحلاوة. صافي كنخدم ديك السنيدة والبيض مزيان وديك الفاني. من الأحسن كاع إلا درتو كلشي خلطوه بالخلاط الكهربائي أولا الباطو، كان أفضل وتكون النتيجة أروع. أنا خدمت غير بيدي مزيان مزيان حتى ديك السنيدة دابت ليا مع البيض. يعني بهذا الشكل هذا كنبقى نمعك فيهم يعني حتى يتجانس ليا الخليط. من بعد كنضيف 2 كيسان ديال الزيت بالقياس ديال كاس ديال العنبه. هاد المقادير البنات راه كيخرجوا لينا كميه اللي وفيره تبارك الله. الا بغيتو غير مقادير قليله فتقدروا ديروا غير نصف الكميه. صافي كنخلط كذلك الزيت مزيان حتى ما كيبقاش لينا يبان، ما كيبقاش معزول على البيض. صافي من بعد غادي نضيف 2 شاشي ديال الكاكاو المر اولا الكاكاو ديال العبار. الا بغيتو اللون ديالها يجيكم هكا كحل غامق فديروا الكاكاو ديال العبار. انا درت غير الشاشيات جاني اللون قهوي، ما جاتش يعني كحله بزاف. وانتم لكم الاختيار. وإلا كنتو جداد وأول مرة كطلع لكم قناتي فمرحبا وألف ألف مرحبا بكم. اشتركوا وفعلوا الجرس باش توصلوا كل جديد ديالي، وما تنساوش لايك للفيديو. صافي دابا غادي نضيف 2 شاشيات ديال خميرة الحلويات من فئة 8 غرام أولا من فئة 7 غرام، المجموع ديالهم 16 غرام. هاد الحلوى كيف ما لاحظتوا راه بدون زبدة. وإلا بغيتوها تنجح معكم فكملوا معايا الفيديو حتى الأخير باش كتجيكم رطبة وهشيشة يعني بحال شي كيكة. فتبعوا معايا الفيديو، غندير لكم يعني بزاف ديال النصائح باش تصدق معكم وتجيكم رطبة. تبعوا معايا الفيديو باش تنجح معكم الحلوى. الا جربتوها تجيكم يعني ناجحه. صافي دابا كنضيف الدقيق يعني يكون مغربل، كنضيفوه تدريجيا ما كنضيفوش دفعه واحده. السر الاول ديال هاد الحلوى ديال ريشبوند هو العجينه كتكون رطبه. كنقيسوها باليد اللي كتكون ناشفه. الا ما لصقاتش لينا العجينه صافي القياس هو هذاك. ضروري ومؤكد العجينه تكون رطبه لانها ما فيهاش الزبده. فراه الا قصحتوا العجينه راه غادي تجيكم الحلوى ديالتكم قاصحه، فردوا البال يعني ضيفوا الدقيق ديالكم بالتدريج. صافي هنا كندهنوا يدينا بشويه ديال الزيت وكنكورها بهذا الشكل. انا راه كبرتهم شي شويه. بغيتهم هكا يجوني كبيبرين شي شويه. وراها فيها الخميره، ما تنساوش فيهم جوج خميرات الحلويات يعني راه غيضاعف الحجم ديالهم. وانتم على حسب تقدروا تجربوا هكا شي جات خلوهم الفران باش ما تضيعوش في العجينه كامله. وديك الساعه غادي تعرفوا الا كانت كبيره بزاف راه غادي تقدروا تنقصوا من الكويرات. هذا هو الشكل ديالها كامله تبارك الله كتخرج ليا الخير والبركه. يعني كتعطينا واحد الكميه اللي وفيره. عندي طاوه كبيره طاوه متوسطه وطاوه صغيره. والفران في هذا الاثناء راه سخون وكنقص ليه العافيه. والنصيحه الثانيه يا البنات اللي نعطيكم باش تجيكم رطبه هو الطياب ديالها. دابا هي اللون ديالها قهوي، فضروري تاخذوا تردوا ليها البال يعني في الطياب. ما طيبوهاش اكثر من القياس. الا طيبتوها اكثر من القياس فغادي تجيكم الحلوه ديالتكم قاصحه. غير تقبط في راسها وتقيسوها يعني بصبعكم تجيكم هكا ناشفه. صافي خرجوها من الفران، ما تخليوهاش طيب اكثر من اللازم باش تجيكم رطبه. صافي هنايا خديت 2 قرعات ديال الكونفيتير ديال المشمش. انا كان عندي داك ديال الماكله فطحنته في هاد الهاشوار اولا طحنوه في ديك الطحانه ديال الحوت اولا ديال المطيشه مع كاس ديال المزهر. الا لاحظتوا راني شلت القرعات وشلت كذلك داك الكاس لا لي ضايع يعني ما كتبقى حتى شي حاجه تماك. تقريبا كاس ديال الماء زهر وخليته هكا طبخ وعاود. راه في الاول كيبان باهت ولكن ملي كنطبخوه صافي كيرجع اللون ديالو الطبيعي. صافي هنا من بعد ما طيبت الحلوه ديالتي وخرجتها كامله من الفران بهذا الشكل تبارك الله راه كتجي يعني حلوه وهي هذيك. هذا هو القياس انا اللي كنفضل هذه الحلوه ديال الريشبوند، حيت ما غاديش نزديها كنخلي كل وحده بوحديتها. فكنفضلها تكون كبيره. وانتم الا بغيتو تزديوها فتحاولوا تصغروا الحجم ديالها. صافي غادي نجمعها في هاد الطاوه الصغيره. صافي وغادي نجيب المربى ديالي اللي طبخ وهو سخون ضروري. وهذه هي هذا هو السر الثالث اولا النصيحه الثالثه للريشبوند، يكون هذا المربى ديالنا سخون. والحلوى سخونه اولا بارده ماشي مشكل، وانما المربى يكون سخون باش ديك الحلوى كتزيد ترطب فيه
وكتجينا هشيشه. انا كندير واحد الكميه اللي معقوله وكنخليه يتشرب واحد شويه، ما كنهزش ديك الساعه، كنخليها فيه واحد شويه حتى كنحس بيها ارتبط. صافي كندوزها في الكوك. والكوك من الافضل يكون نوعيه جيده، يكون داك الكوك الميدم باش كتجينا هاد الحلوه هادي بنينه. الا لاحظتوا انا درت داك المربى ديال المشماش ماشي داك الجاري، درت باش يجيني هكا المذاق ديالها زوين. يعني والكوك يكون حتى هو نوعيه زوينه كيجيك مذاقها زوين. صافي من بعد ما ارتبط في الكونفيتير ندوزها في الكوك وغادي نستمر بنفس الكيفيه. يعني ملي غادي نسالي غادي ندير واحد الكميه عاوتاني ونخليها ترطب حتى هي، عاد ندوزها في الكوك. انا هذه هي طريقتي في ريشبون، حيتاش انا ما كنديرش فيها الزبده. حتى ريشبون البيضه راه ديجا شاركتها معكم في القناه، حتى هي ما كنديرش فيها الزبده. وإلا برد ليكم داك الخليط كتعاودوا تسخنوه شويه وكتستمروا. يعني هادو نصائح مهمين ضروري ديروا بيهم. يعني النصيحه الاولى العجينه تكون رطبه. النصيحه الثانيه اللي هو الفران ما تخليوهاش طيب يعني اكثر من القياس. والنصيحه الثالثه اللي هو المربى يكون سخون وكتخليوها شويه شويه يعني ترطب فيه وعاد كدوزوها في الكوك. كنتمنى تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو، من هذه النصائح اللي ما كنبخلش عليكم يعني باي حاجه كنعرفها، يعني كنشاركها معكم وانتم بدوركم. كنتمنى تكونوا درتوا لايك واشتركوا الا كنتوا جداد وبارطاجيو هذا الفيديو يعني باش يوصل لاكبر عدد من الناس. وما فيها باس دائما كتنساو ليا اللايك، ما عرفتش يعني المشاهدات كتكون اكثر من اللايكات، ما خاسرين والو الا تعاونتوا معنا غير بداك اللايك باش اليوتيوب يقترح لنا الفيديو، تقديرا للتعب اللي كنديرو في التصوير في المونتاج. فراه ماشي ساهل. هذه هي الكميه اللي تحصلت عليها، راه تبارك الله كتخرج ليا كميه وفيره. وهذا هو الشكل ديالها عن قرب. كنتمنى من هاد الحلوه تعجبكم وتجربوها وتسجلوا عندكم المقادير. حلوه بلديه يعني ديال زمان، ما كاين ما احسن من هاد الحلويات هادو المغربيه الاصيله اللي ما كتخطا حتى شي دار. وغادي نشارك معاكم يعني ضروري ما نحلها معاكم باش تشوفوا كيفاش كتجي من الداخل. وغادي نشارك معاكم المزيد من بحال هاد الحلويات الساهلين واللي في المتناول. نتوما غير ضغطوا على زر الجرس باش توصلوا بكل جديد، يعني فيما حطيت شي فيديو يوصلكم. شوفوا معايا الهشاشه ديالها. وقبل ما نختم معكم الفيديو غادي نشارك معكم اخر حلوه حطيت في القناه، اللي مازال ما شافهاش فغير يدخل يشوفها، اكيد غادي تعجبو. حلوه شبيهه الريشبون، حلوه زمان اللي كنديرو هكا بالكاكاو بالكوبيل. صراحه كتجي زوينه بزاف بزاف بلا زبده، كتذوب ذوبان حتى هي كتجي بحال شي بونجا بحال الميريندينا واحسن بكثير. كتجي لذيذه ما تشبعوش منها. نالت الاعجاب ديال العديد من المتتبعين ديالي، فكنتمنى حتى نتوما الا ما شفتوهاش ترجعوا الفيديو وتشاهدوه. وبسلام عليكم الى فيديو قادم بحول الله.